أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميت ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف. هكذا وصف الصحابي جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه حال العرب قبل الإسلام، حينما كان الخلاف بين القبائل العربية على أشده، واندلعت حروب دامية فيما بينهم لأتفه الأسباب، كحرب البسوس التي دامت 40 سنة سببها ناقة. هكذا الحال إلى أن جاءهم النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم هدى من عند الله تعالى، فآخى بين القبائل المتناحرة ثم جمعهم ليصيروا أمة واحدة لا فرق فيهم بين عبد وسيد ولا أبيض وأسود ولا عجم وعرب إلا بالتقوى. وعلى هذا الأساس أصبحت شبه الجزيرة العربية مجتمعة على كلمة واحدة هي الإسلام، ثم صارت إمبراطورية مترامية الأطراف في بضع سنين. فما كان للعرب يوما أن يحلموا بهزيمة الفرس ولا بطرد الروم من دمشق، إلى أن وحدوا تحت لواء الإسلام، فازدهرت بعدها العلوم عند المسلمين وأصبحوا قبلة العالم ومنبث الحضارة. في نفس الحقبة كانت أوروبا غارقة في الظلمات، تعاني من طغيان رجال الكنيسة وتعيش تاريخ ما قبل الحضارة. وقد روى يوهانس جروس في أحد كتبه عن تخلف أوروبا عندما كانت تحاكم الحيوانات والحشرات، وعن الديك الذي أعدم بسبب الجريمة الشنعاء الغير طبيعية أن وضع بيضة. هذا الحال لم يدم للأبد، فبعد عقود من الازدهار عند المسلمين بدأت الصراعات الطائفية بينهم، وظهرت العديد من المذاهب الفكرية والسياسية التي شقت لحمتهم، ومع ذلك ظل المسلمون الأكثر تحضراً إلى أن بلغت أوروبا عصر النهضة. فمع بداية القرن الرابع عشر بدأ الأوروبيون بتطوير أنفسهم عبر القراءة والتعمق في العلوم الدقيقة، وباختراع آلة الطباعة نشر الوعي والعلم بين شعوبهم ليتفوقوا شيئاً فشيئاً عن العرب. هذا التطور شمل أيضاً النظام السياسي لدولهم، فأنشئت العديد من الأنظمة الديمقراطية عقب الثورة الفرنسية، وراحوا يتنافسون فاكتسحوا العالم حتى احتلوا العديد من الدول العربية المسلمة بعد سقوط الدولة العثمانية. لعبت الثورة الصناعية واكتشاف البترول دوراً كبيراً في تغيير الخريطة السياسية في العالم، فبهذا الاكتشاف أصبحت الدول الأوروبية المتقدمة تدخل في حروب كبيرة ومتطورة، آخرها الحرب العالمية الثانية، حيث خلفت 60 مليون قتيل، مما جعل الأوروبيين يفكرون بجدية في إيجاد حل لأزماتهم المتكررة. وتمثل هذا الحل في تأسيس حلف مشترك فيما بينهم سمي فيما بعد بالاتحاد الأوروبي، الذي استطاع أن يطور من الحالة الاقتصادية والسياسية للدول المتحالفة، والتي يبلغ عددها لحد الآن 28 دولة. العرب بدورهم حاولوا تأسيس تكتل عربي يحميهم من الحروب الداخلية ويعيدهم للمجد، إلا أن هذه التحالفات باءت بالفشل لتستمر التقسيمات العربية، وكان آخرها تقسيم السودان في 2011، لتليها أزمة الخليج التي فوجئ العالم العربي بها في 5 من يونيو 2017، بعدما قامت كل من السعودية، البحرين، اليمن، الإمارات العربية المتحدة ومصر بقطع علاقاتها مع قطر بشكل نهائي بسبب دعم هذه الأخيرة للإرهاب على حسب تصريحاتهم. الحرب على الإرهاب الذريعة التي صوغت كل الجرائم العالمية في السنوات الأخيرة، وليست بحرب العراق علينا ببعيد، في الوقت الذي يستعد فيه الاتحاد الأوروبي لتطوير تحالفه بخلق جيش موحد لجميع الدول الأعضاء رغم اختلاف لسانهم وعقائدهم وأعراقهم واجتماع كل أسباب الفرقة بينهم، في حين ما زالت الدول العربية التي تحمل نفس الدين، التاريخ، اللغة وكل أسباب الوحدة بينها تعاني من الانقسامات وتحارب بعضها البعض. فالحاصل إن وحدة الدول وائتلافها يمن عليها وعلى شعوبها بالرخاء والازدهار والعمران كحال أوروبا اليوم،
ومسلمي الأمس، والعكس صحيح. فما أشبه وصف جعفر بن أبي طالب لحال عرب الجاهلية اليوم من الأمس. أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار، ويأكل القوي منا الضعيف. أصدقائي الأعزاء، إن أعجبكم فيديو اليوم من قناتكم أجد فهم، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي تتوصل بجديدنا. مع السلامة.